السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو بلوغ بلارافيل في جي اس. في اخر جزء كنا المهم سالينا كلشي، بقالنا غير الادمين. فين زدت الادمين اللي هو هذاك كتشوف هنا مكونيكتي كادمين وعندي واحد البانل اللي هي الداشبورد. فانا هنايا يلاه يعني خدمت فقط لي بوست بالنسبه يعني لافيشاج ديال لي كاتيجوري ديال لاجو ديالهم ولا سوبريسيون ديال اليوزرز، فغادي نخليها لك تديرها نتايا كاكزرسيس. فهو راه بنفس الطريقه كيف درت انا هنايا غادي دير حتى انت. فكنافيشي لي بوست ديالي هنا، عندي الباجينيشن، ممكن انني نخدم بالباجيناسيون باش نافيشي لي باج. كنكليكي على بوست كيديني ليلو. دابا لي بوست راني زدت لهم التصاور ديالهم. كنمشي للادمين ديالي، عندي موديفي، ممكن انني نموديفي شي بوست. كنسيليكسيوني هنا شي كاتيجوري اخرى الا بغيت نموديفيها. هنايا نفس الشي بالنسبه للتصاور، كنعزل شي تصويره كما كانت. مثلا هادي كندير فاليدي. فاش كنفاليدي ارتيكل موديفي كيتموديفيا هو التصويره تبدلت. بغيت نزيد كنزيد شي بوست، كنجي كنسيليكسيوني الكاتيجوري شي تيتر كما كان، وهنايا كنزيد ديسكريبسيون، كنعزل شي ايماج كيف ما كانت. شي ايماج هادي مثلا كندير فاليدي، كيتزاد البوست ديالي هنا، ممكن نمشي نشوفو. فوالا ajouté par admin 5 secondes. كنرجع بغيت نسوبريمي كيطلع لي اتفو سور، درت انولي ما كنسوبريميش، بغيت نسوبريمي كندير وي سوبريمي، ارتيكل سوبريمي مشى. فهذا مكان بالنسبه لهاد يعني الميزاجور اللي درت. فهي الكوتي ادمين غادي نشوفو كيفاش نزيدو الادمين وكيفاش نزيدو هاد الادمين بانل هادي، ايضا كيفاش نافيشيو كما قلت لك. يعني بالنسبه لليوزرز فانا البارتي اللي هي مهمه ديال لي زارتيكل اللي فيهم لي زيماج هادي انا درتها. غادي يبقى لك نتايا كيفاش تافيشي لي كاتيجوري بحال هكذا، واليوزرز حتى هما الا بغيتي تسوبريميهم، والكاتيجوري تاجوتي تسوبريمي تموديفي. فهداك اكزرسيس خدمو نتا. دابا غادي نفتح بروجي ديالي 60 وي. غادي نفتحو البروجي ديالنا سامب htbox لارا بلوغ تشانل. غادي نفتحو بعدا في CMD. فدابا حنايا كنا وقفنا يعني في الاخر كيف قلت يعني وقفنا في عام. نعاودو نفتحو في السيرفر باش نعرفو، حيت انا راه شحال هادي انا ما حديت هاد البروجي هذا، راني نسيت كاع فين وقفت. شوفوا بعدا فين وقفنا ونكملو عليه. فقلت غادي نزيدو بعدا الادمين، غادي نزيدو واحد لو شون لكاع لي اليوزرز، وهاد لو شون هذا غادي يكون سميتو ادمين، وغادي يكون بار ديفو لا فالور ديالو هي زيرو، حيت اي utilisateur فاش يدير الانسكريبسيون فهو غادي يكون بار ديفو ماشي ادمين. غادي فقلنا البروجي هو ديماريناه في السيرفر. قلنا غادي نزيدو الميغراسيون. فانا كنت زدتها ولكن وقع عندي شي ايرور في هاد الاخر، فدازتش. فغادي نعاودو نديرو الكوموند مرة اخرى، نمشي لبلوك تشانل. فغادي نزيدو PHP. فانا غادي نزرب حيت راه كلشي باين، يعني ماشي شي حاجة اللي جديدة. ميك مايغريشن غنسميوها اد. قلنا admin field to users table، وغنعطيو الطابل اللي هي users، وندير اونطري. فالميغراسيون تكريات. نشوف دابا حيت انا ما عنديش ادمين غادي نمشي للاخر.
فانا هنا راني ديجا كونيكتي كادمين. علاش؟ حيت راني هنايا كنظن بانني مكونيكتي مع حيت بقى عندي في اللوكال ستوريج، فهو كيريكوبيري اليوزر اللي مكونيكتي كيريكوبيريه من اللوكال ستوريج. ماشي مشكل، نقدروا حنا ديكونيكطاو كاع ونرجعوا للطا ديالنا الاولى. فكنا خلينا هنايا، فهنا فين وقفنا. دابا حنا غادي نزيدو لي زيماج لي بوست ديالنا يوليو لي زيماج كيف شفنا حقيقيين، يعني ماشي غير داك البار ديفو اللي درنا اللي كيريكوبيري دي زيماج الياتوار عشوائيا من داك لو سيت اللي هو بيكسا، اللي هو لورين بيكسل. فقلنا غادي نزيدو بعدا الادمين، فنمشيو دقه دقه عاد نلاخرو. فنزيدو بعدا لو شون ادمين لا طابل ديالنا. فغادي نجي لهنايا، فهذه هي الميغراسيون اللي زدت. فغادي نقول بانني غادي نزيد واحد لو شون اللي سميتو قلنا ادمين، وهو غادي يكون بوليان، عنده جوج ديال لي فالور، سواء قلنا صفر او لا واحد، ولكن ملي غادي نعطيه بار ديفو غادي يكون عنده ديفولت، غادي يكون عنده زيرو. بار ديفو غيكون عنده زيرو، حيت اي يوتيليزاتور غادي يدير لانسكريبسيون فاوتوماتيكيا ما غاديش يكون عنده، يعني ما غاديش يكون ادمين. فإلا جينا درنا سيفل، هنا خصني بعدا نزيد عاود دروب كولوم باش إلا سوبريمينا لا طابل فتسوبريما حتى الكولوم اللي هي ادمين. دابا انا زدت الميغراسيون باش نزيد لو شون. غادي نعاود نرجع لهنا، شفتو مازال معايا سامعيا. غادي ندير PHP artisan وغادي ندير migrate باش نصيفط لو شون اللي زدت لا طابل ديالي. نعينو على ما يدوز، فهو داز. غادي نعاود نرجع لا طابل ديالي اللي هي هادي. غادي نمشي للستركتور، غادي نلقى لو شون ادمين زاد و بار ديفو عندو زيرو. غادي نلقى كاع لي زوتيليزاتور اللي عندي ولا كاع اليوزرز اللي ديجا عندي تمايا ديجا اونريجستري، فغادي يولي عندهم لو شون ادمين اللي فيه الزيرو. فاحنا دابا غادي نزيدو واحد الادمين بار ديفو اللي غادي يكون عندنا هاد الادمين هذا، وكل مره نبغيو يعني يعني البروجي ديالنا كل مره نبغيو نزيدو له الادمين، فيكفينا باش نيكزيكوتيو الكوموند اللي هي ديال دي بي سيد. فغادي نزيدو واحد السيدر اللي غادي نبقاو كل مره نبغيو يعني في البروجي ديالنا نبغيو نزيدو ادمين، فيكفي اننا نيكزيكوتيو الكوموند باش تاجيطا الادمين ديالنا. فغادي نخدمو بالسيدر، فراه سبق وشفناه. فنقول PHP artisan غنزيدو غير واحد السيدر جديده دي بي سيدر، وغنسميه ادمين سيدر. غندير اونطري دي بي سيد ماشي سيدر، انا راني غلط سيد. غندير اونطري تو ميني ارغيومنتس. كاين شي حاجه ما هياش الله يعفو علينا. في زرب تعطل غادي نحاول انني نقص شويه من السرعه باش ما نبقاش كنغلط بزاف. فميك سيدر ماشي دي بي سيدر وماشي دي بي سيد. دي بي سيد باش نصيفطو سيدر ميك سيدر، وغادي نكريي تكريا اوتوماتيكلي. غنجي لهنا للداتابيز، دوسي داتابيز، غادي نلقى دوسي سيدز، غادي نلقى فيه السيدر تزاد هنايا. هاد السيدر هذا هو باش غادي نزيدو الادمين. قلنا غادي نريكوبيري الموديل اللي هو يوزر يوز اب يوزر، وهنايا غادي نكريي يوزر دو بوان كرييت. فانا هادي غير فكره المهم ديالي. بغيتي نتا دير تزيد يعني غير ليوتيليزاتور اللي عند شي واحد من هادوك اللي عندك في لاباز دو دوني تعطيلو لو شون في الادمين، تعطيلو واحد، فراه اوتوماتيكيا غادي يولي ادمين. بغيتي تزيد ادمين اللي يبقى كل مره يعني تحتاج تزيد يعني تحتاج تزيد ادمين، غادي تحتاج غير يعني
تيكزيكوتي الكوموند فخدم بهاد الطريقة. المهم نتا شوف كيفاش يخرجك. غادي نعطيو ادمين، وهنا ادمين ايميل غنعطيوها اعطيه اي ايميل بغيتي. انا غنختار يزدك admin larablog.com. وفي الايميل verified at هادي غنخليوها نعطيولو غير ناو، حيت حنا دابا مكنفيريفيو لا ايميل لا والو. وفي الباسورد يعني المود باس غادي نخدمو بلا كلاس اللي هي هاش وغادي نخدم بميك. وبالنسبة لا فالور غادي نعطيوه غير 1 2 3 4 5 6. ممكن دير اي مود باس نتا بغيتي. وهنايا في الريممبر توكن غادي نعطيوه الاستار الراندوم. نعطيوه غير واحد الراندوم يعني غير كلمة عشوائية غادي نعطيوها 10 ديال الحروف. وبالنسبة للادمين اللي هو لو شون اللي زدنا غادي نعطيوه 1. فهذا ما كان بالنسبة لهاد السيدر هذا اللي زدنا اللي هو الادمين سيدر. وهنا ما تنساش نزيدو يوز. خص ضروري ما نخدم بالهاش، خصني نريكيبيريها من illuminate ونتي سلاش سبورت ونتي سلاش فاسادز سلاش هاش. حيت حنا خدامين هنا بالهاش باسورد هاد الكلاس هادي، فضروري ما خصني نريكوبيريها الفوق. دابا كيف قلنا زدنا الادمين ولا الادمين سيدر، فشنو بقالنا غير اكزيكوتيو الكوموند اللي غادي تخلينا اننا ناجوتيو هاد الادمين لا باز دو دوني ديالنا. فغادي نجي لهنايا غادي نكومونطي هادشي اللي هنا باش ما نعاودوش نزيدو دي دوني جدادين في لا باز دو دوني ديالنا. غادي نديكومونطي هاد لابارتي هادي، نقول ديسكول وغادي نعطي السميه ديال الادمين سيدر زدنا باش نكزيكوتيوه وصافي. وغادي نرجع لهنايا لاطابل ديالي. هنا غادي ندير دي بي سيد لا نعطي السميه ديالو. فدابا يعني في لابليكاسيون ديالك كاين شي ايرور هنايا syntax error unexpected. شي ايرور عندي هنا ما شفتهاش. finish من لاين نسيت البوان فيرغول وصافي. فنسيت البوان فيرغول غادي ندير دي بي سيد غير باش يعني كل مرة تبغي تيكزيكوتي لابليكاسيون ديالك فغادي دير غير بي اش بي ارتيزان دي بي سيد اوتوماتيكيا غادي يتزاد عندك هاد الادمين هذا غيتزاد عندك في لاباز دو دوني. فدابا الا جينا لاخر ليني عندنا في لاباز دو دوني ديالنا، الا درنا باركورير غادي نلقاو بانه غنمشيو لليني التاليه غادي نلقاو بانه تزاد عندنا ادمين هو هذا ادمين لارابلوغ والمود باس ديالو والريممبر توكن، وهو اوتوماتيكيا عنده 1 اللي كيعني بانه راه ادمين. فغادي نوقف هنا وغادي نتلاقاو في الجزء القادم اللي غادي نشوفو كيفاش شنو غادي نشوفو. المهم غادي نبداو في نزيدو في الكومبوننتس ديالنا اللي هو الكومبوننت ادمين. فدابا راه عندنا الادمين وهذاك الكومبوننت ادمين غادي نزيدو بعدا لي روت هما الاولى وعاد نزيدو الكومبوننت ومن بعد غادي نشوفو كيفاش نافيشيو. فغادي نوقف هنا ونشوفو الجزء القادم.